السلام عليكم ورحمة الله، يا أهلا بكم. شرحنا آخر فيديو تسطيب البي اتش بي ستورم. إن شاء الله تعالى النهاردة هنستكمل وهنعمل تسطيب للفيجوال ستوديو كود. زي ما قلنا هنشتغل في الدورة على الفيجوال ستوديو كود، وليك مطلق الحرية تشتغل على الفيجوال ستوديو أو البي اتش بي ستورم. أول حاجة هنروح على اللينكات اللي عندك في الديسكريبشن، ناخد اللينك كوبي، هنروح على كروم هيدخلني على الموقع الخاص بالفيجوال ستوديو. هنختار بيئة العمل ويندوز، يوزر انستولر 64 بت، نعمل تحميل. هينزل عندك الملف كده، تم التحميل. نفتح الملف، كليك يمين، رن، يس، اوكي، اكسبت، نيكست، يس، نيكست، نعمل له ايقونه، نيكست، انستول، نعمل فينيش. تمام. بعد كده هو هيفتح معاك، وبرضه هتلاقي عندك ليه ايقونه على سطح المكتب اهي. طيب نرجع تاني للبرنامج. اول حاجه نعملها نعمل تسطيب لمجموعه من البلجنز. هنروح على اكستنشن، عندك هنا في القائمه اللي على ايدك الشمال اكستنشن، هندوس عليها. هنروح بعد كده للفايل اللي عندي ديسكريبشن، هناخد ده كوبي ونروح على البرنامج، نعمل بيست، سيرش، هيظهر معايا، نعمل انستول للبوتستراب. بعد كده هناخد بلجن لارافيل ارتيسان ونروح على البرنامج بتاعي، نعمل بيست، هنعمل انستول، ثم هنروح ناخد لارافيل بليد، نعمل بحث عنها، ثم انستول، ولارافيل اكسترا، انستول، ثم لارافيل سنيبت، نعمل انستول، ثم لارافيل بليد سبيسر، انستول، واخر حاجه معايا البي اتش بي. تقريبا دي موجوده باي ديفولت، موجوده عندي باي ديفولت. تمام كده احنا جهزنا الفيجوال ستوديو كود، وهو محرر سهل جدا جدا وجميل ومرتب. ان شاء الله تعالى الفيديو القادم هننزل لوحه التحكم ادمن بانل اللي هي اسمها ادمن ال تي اي، النسخه العربي منها، وان شاء الله تعالى نعمل لها عمليه تقطيع ونجهزها. فكونوا معنا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.